سؤال يبا لو سمحت. نعم. الحين الطيارة اذا حلقت، ايه، تحلق بموس ولا ماكينة؟ هذه قال لي اياها رفيجي، بس خلاص انا قطعت علاقتي وياه، ما كلمة اصلا. قم قم الجمعية، جيب له شيء يشربه، قم. بيبسي ولا كولا؟ كولا. diet ولا عادي؟ عادي. علبة ولا قزاز؟ علبة. صغيرة ولا كبيرة؟ يوه خلاص جيب لي ماي. ماي. صحة ولا عادي؟ صحة. بارد ولا عادي؟ لا عادي. صغيرة ولا كبيرة؟ ترى بتنطق. انطق. بالعصا ولا بالنعال؟ خلاص يا حيوان. اوف يبا الحيوان. اي انت حيوان. كلب ولا حمار؟ بتذلف عن وجهي ولا شلون؟ لا لا خلاص يبا بمشي خلاص. اروح مشي ولا جري؟ مشي جري، المهم تذلف. بتروح معي ولا اروح لحالي؟ روح احسن ما اذبحك. افا يبا تذبحني بسكين ولا بساطور؟ بالساطور. ذبح ولا تقطيع؟ يا عساك بكارثه ان شاء الله. يبا اللي يزهق بالعطله شو يسوي؟ اللي زهقان يشوف له شيء ينفع يسويه. لا لا انا عندي كسرة روتين حلوة صراحة. كسرة روتين شنو هذا؟ يعني يمكن يجيك اتصال مني، يعني عادي ما يجي من وراك الا المصايب، بس يلا ان شاء الله خير. تفضل. امر. 2 شاورما 1 بيبسي. شنو؟ خلص خلص لا تقعد تسولف فيها، يعني بتخرعنا وهالسوالف. قوي هذا. لا لا تغشمر وياك والله. تعال تعال نجيب لك خوش شاورما، تعال. لحظة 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 يا ابن الحلال، والله تغشمر وياك. مو الغشمر هذا. ناقصين مجانين. كثر كثر طحينه. ها؟ طحينه ها؟ راح تاكل عدس بدال الشاورما، لا تخاف. الو. هلا يبا. ها وينك انت؟ شفت السيارة اللي كنت بنشتري لك اياها من المعرض؟ اي يا عيون ابوك انت. انا بالمخبر الجبهة طالع. الله لا يوفقك ان شاء الله. لو سمحت ممكن ندخل قبلك لان انا مريض. اي لا عادي خذ راحتك، انا اصلا جاي عند الدكتور عشان احدد الشغل، تعرف بعد. ها okay. ولا تولي لا بالعقال الحين. ناس ما تستحي. بعدين شنو هذا، عيادة ولا غرزه ولا؟ افضل عيادة، ومش بس عيادة. مش بس عيادة؟ ايوه مش بس عيادة. ليكون في ديسك بالطابق الثاني. ايه؟ لا لا سلامتك دكتور. تفضل. حضرتك دكتور متولي، دكتور متولي. ما شاء الله. ايه في ايه؟ مبين عليك ان انت متولي. ابن مت ولي يعني. تفضل تفضل. دكتور راسي. خد. دكتور عندي سؤال لو سمحت. تفضل. الحين اللي انا قاعد اشوفه كله خرابيط، هذا شنو دكتور؟ ده بنادول. حلو تمام. الحين الجحش اللي هناك شلون يعرف ان هذا بنادول؟ شلون؟ دي شفرة بيننا بقى. شفرة؟ يعني شنو هذا؟ معناتها ادي الحمار اللي جاي لك بنادول. اللي بعده. زقاره ما عليك امر. زقاره ها؟ اي زقاره، طالب ايد بنتك انا. زقاره. تراني اعرف ابوك بعلمه انك تدخن. تعرف ابوي؟ ايوه بعلمه انك تدخن. تكفى الله يخليك، وين ابوي؟ ها؟ انا صار لي 3 سنين ما شفت ابوي. لا حول ولا قوة الا بالله، شو المصيبة هذا الحين؟ يا ولدي انا ما اعرف ابوك. مبلى تعرف ابوي وين، بس ما تبي تقول لي. انا اقول لك كذي بس علشان ما تدخن يا ولدي. يعني انت ما تعرف ابوي؟ اي ما اعرف ابوك. انا ادري ان انت ما تعرف ابوي لان ابوي بالدوام والحمد لله ما في الا كل خير، وكنت بشوفك اذا انت تعرف ابوي ولا لا يعني. سيجارة لو سمحت. انت لما الحين عايش؟ لا كنت مقدم على طلب وفاة بس ما رضوا والله. نعم انت هني؟ لا انا برا وناسي شفايفي هني بالغرفة. لا طحت؟ لا والله الارض بردانه فقلت المها يعني. ايدك مكسورة؟ لا لا انا اصلا شفت ايدي قاعد تكبر فقلت خلاص يعني لازم تحجب يعني. بتحلقون؟ لا احنا هني لجنة تحكيم الله يسلمك، نقيم الحلاق لما يخلص. الو؟ حبيت مرة من قلبك؟ لا من ركبي مرة ومن كوعي مرة بس والله. الو؟ ها ولدت؟ مبروك مبروك. زوجتك كانت حامل؟ لحظة لحظة، ها؟ زوجتك كانت حامل؟ لا لا منزلتها من ال Apple Store. يوه انزين. اهلا وسهلا بكم اعزائي الطلاب. ها؟ حقك حقك. ايش؟ عند استلام الشهادة والذهاب إلى المنزل عليك بما يلي: ايوه، عطوا. مشط المنطقة قبل الدخول على الوالد استعدادا للإقلاع. okay. ألقي تحية الإسلام كاملة. حلو، كلام سليم. اجلس بعيدا عن أبوك بمسافة لا تقل عن 7 أمتار. 7 امتار، 7 امتار، 7 امتار كذي. okay. احرص على أن يكون المكان ذو مخارج عديدة وكن قريبا منها. حلو، هذاك الباب وراك الدريشه، شكل الدريشه احسن من ما انطق بالعقال. محشش انت. راقب حركات يد الوالد وراقب حارس ريال مدريد كاسياس وقت البلنتيات حتى تتمكن من صد كرتون الكلينكس والمفاتيح والعقال وما شابه ذلك. شو الاخبار هذه؟ لطلب المساعدة اتصل على 999، وإذا كانت الخطوط مشغولة فنحن نغازل. ادري الله عليك وعليك. أبوك ما راح يعطيك وأتحداك. أنت تتحداني أنا؟ إي أتحداك. تعال تعال تعال. يلا okay. يبا أبي فلوس يبا. ما في فلوس، أمس معطيك. زين يبا، إيش رايك نلعب لعبة حلوة؟ ايش تلعب؟ كبرك أنا؟ لا لا يبا، لعبة الغاز، أنت تقول لي لغز وأنا أقول لك لغز. بس ها، إذا أنا ما حليت أعطيك دينار، وإذا أنت ما حليت تعطيني 20. شنو أنا أعطيك 20 وأنت تعطيني دينار؟ بعدين أنت كل شيء تعرف بالدنيا. يلا يلا، مع إنك ما راح تقدر لي، بس مو مشكلة. يلا يلا okay، شنو لغزك؟ شنو العصفور اللي ما ياكل يوم الجمعة؟ ما أعرف والله صراحة. دينارك أول شيء. عصفور ميت يا لهبل. شنو الشيء اللي الصبح يمشي ب3 رجول وبالليل يمشي ب10 رجول؟ شو اللغز هذا؟ ما ادري. زين يصير استعين بصديق؟ ايه خذ راحتك، ان شاء الله تتصل على نيوتن. اوه واثق هذا. شنو الجواب؟ ال20 لو سمحت. هاك. ما تعرف الجواب؟ شنو الجواب؟ Really nigga؟ شنو هذا؟ ما اعرف الجواب. I get broads in Atlanta, twistin' dope, lean and shit, sippin' fountain. Credit cards and the scammers, wake up beside you shit, let designer, whole bunch of ladder shit. They be acting bad, I know we clap shit. I be pulling. السلام عليكم. عليكم السلام. هلا بالزين، هلا بالحب كله، حب؟ هلا بالوردة. اوف اوف اوف، وردة؟ هلا بعمري وحياتي وقلبي انتي. لا مو محترمني هذا. هلا يا بعد شبزي والمرق كله والله. لا فسخ الحياة الولد. يا عمري والله اروح لك فدوه وارجع لك بتاكسي جوال والله. عفو عليك، شبنا نطلع الحين، نطلع المكان اللي تبينه يا عمري. حتى ابوك ما محترمه يا كلب. وانت يا قليلة الحياة. أنا آسف يا ولدي. عايض. ايه لا خلاص okay. لا الموضوع عندي ما عليك. السلام عليكم. okay ماشي okay يلا سلام. تفضلي. طال عمرك ابوك ضايع. افا من شنو؟ لا انا ما قلت لك ابوك مريض، لا ابوك ضايع. ضايع. ايوه. لا ابشرك عليك، الحين اخليهم يطلعوا لك اياه من تحت الارض. الله يعطيك العافيه. اسمعني، في ابوك ضايع، تطلع لي اياه من تحت الارض الحين. تحت الارض؟ افا عليك، الحين يطلعوا لك اياه من تحت الارض. يلا يعطيك العافيه. يا حليلك يا الشرطي، عبال ان انا اهبل ولا عبيط ولا ما افهم، اقول له ابوك ضايع يقول له طلع لك من تحت الارض، فقع هو طلع له من تحت الارض. والله العظيم الحمد لله والشكر. بيض الله وجهك. محمد ترى البوك لونه اسود. اطلع برا ولا اشوف رقعه وجهك. يلا يلا يلا. زين خلاص بطل. يلا برا، يلا خلاص برا. اي خدمه؟ اي ابوي طلبني برا البيت. تبي الحل؟ شو الحل؟ اذبح. شنو اذبح؟ ابوي هذا خبل انت بعد ابليس يعني، ما عندي الا ذبح يعني. لحظه يلا فكر. ها شنو طلع وياك؟ تعلم تعلم. ها اتعلم؟ ابليس على الفاضي. تعلم تعلم. يلا خل نشوف. لا حول الله. نعم ابي اسالك سؤال. تفضل. الحين البيت هذا بيت ابوي ولا بيت ابوك؟ لا بيت ابوك. خلاص عاد لما يصير بيت ابوك ذيك الساعه تعنقرني. يا الله ما الذي يحدث امامنا؟ انا ما فكرت فيها. Really nigga؟ شوي لو سمحت. شنو هذا؟ والله عجبتني القطه قلت اعطيك like. اعنب ودارك انت ما تستحي ما تستحي. شنو يبا ايش سويت؟ 24 ساعه قاعد على اللعبه هذه، جاهل انت. زين عطله يبا وقاعدين نلعب. لا صلاه لا عباده، قم قم صلي. صلي يلا. يبا الساعة 10:30 الحين، اي صلاة؟ ما ادري، صلي التراويح. اي تراويح يبا؟ خلص رمضان. صل ركعتين سنة ان شاء الله. حاضر. خالد. هلا يبا. اسمع كلامي عدل ان شاء الله. امسك، تروح الجمعية تجيب الشاي حقي، اذا جبت الشاي ثاني بالعقال اسطرك فيه تسطير ان شاء الله. وتروح سوق الخضرة تجيب الخضرة مالت البيت كلها، اذا ما جبتها اشق وجهك شق. حاضر. تدري شلون؟ عطني الفلوس. اذرف في العنت الله عليك وعلى اللي جاء. امشي انت. هي امر يبا، ما تشوفني طالع؟ تروح وترد بالسلامة يبا، ما تشوف شر. ما تسالني وين بتروح يبا، وين بتجي، ولا بس خلاص كبرت وما حد يسال عن ابوه يعني؟ حاضر يبا، حقك علي وانا اسف. وين بتروح يبا؟ وين شكو انت؟ تدخل راسك بشيء ما يخصك يا امك. 30 سنة ما سالتني، تسالني انت يا ابن يلا الحين جايك انا، مع السلامة. عادي غليظ. دش غرفتي بتلاقي جنطة امك، بطلها بتلاقي السويتش مالي، جيب لي ان شاء الله. يلا انطرك هني. يلا لقيته؟ لحظة لحظة يبا. يلا وينك؟ الحين احصله. يلا بسرعة مستعجل. دقيقة يبا. كل هذا تدور المفتاح؟ يلا كا يبا الحين احصله. ما لقيته؟ لا يبا، بس امي شكلها تو جاية من الصناعية. ايش قاعد تخربط انت؟ شنو تخترع الذرة انت؟ يبا لو بخترع الذرة كان خالص من زمان. لحظة دقيقة. هلا يبا، دق على امي اسالها راح سمرة من ورانا؟ سمرة؟ شوف خاينتك الحجية ولا شيء. يعني كل هذا بس علشان تطلع لي المفتاح؟ شنو هذا؟ يبا تعبت يبا، دور بدالي. شلون؟ لا وتو في بعارين وخرفان بالجطه ما طلعت. لا حول الله. واذا طلعتها لك حق. خلنا نلعب شوي تكفى. لما اخلص. والله احقر انسان انت. عايض ايش تبي؟ عيدك مبارك. علينا وعليك تبارك، بس ليش مستي؟ يعني تعرف اول يوم عيد وكذي يعني. تونا متهاوشين قبل 5 دقائق. ها؟ شو العائلة هذه يا رب؟ كل عام وانت بخير يبا. وانت بخير وصحة وسلامه. عيدك مبارك يبا. علينا وعليك تبارك. يعطيك العافية يبا. الله يسلمك. يبا ترى مو جاي اقرقع، ابي عيديه. يا حليلك يا سعود، تدور عيديه، خلاص كبرت انت يا. ها شو تقول يبا؟ عيدك مبارك يبا. يا هلا يا هلا ولدي. ها خالد ولد الشاطر. كل عام وانت بخير يبا. وانت بخير وصحة وسلامة. عيدك مبارك يبا. علينا وعليك تبارك. الله يخليك يبا. اللي بعده لا خلاص انت كبير. لا شوف يبا، انا بين خالد وبين سعود. اوه ما عندي خرده. ما عندك خرده؟ ايه ما عندي خرده. يا الله ما الذي يحدث امامنا؟ حيا الله المدير بوليد. الله يحييك ويسلمك. القهوة يا ولد. يبا في كلمة انتم تقولونها اللي فايزين وما ادري شنو هي؟ يقول لك من العايدين، يقول له من الفايزين. عايدين فايزين فايزين عايدين. عرفت؟ عايدين فايزين. okay. انت عايض؟ يا حليلك. شنو حليلك؟ واحد من ربعك انا. ها؟ لا اقول انا عايض. ايه من العايدين والفايزين. لا شوف يرحم والديك، تقول لي عايدين اقول لك فايزين، تقول لي فايزين اقول لك عايدين، تقول لي ثنتين كذي مرة واحدة تنشن. يبا نشلني هذا قال ثنتين مع بعض. انت ايش فيك؟ يبا قال الثنتين مع بعض العايدين والفايزين نشلني. يقول لك من سالمين الغانين. لا ما قلت. طملة اقطع العقال فوق راسك. ان شاء الله ان شاء الله. صدق بسألك سؤال، شوف اسئلة كل عيد عارفينها، متى كبرت؟ كنت قاعد بيني وبين نفسي وقاعد افكر ليش ما اكبر يعني؟ انت ولد فلان؟ يعني قاعد اصب لك قهوة، اكون انا ولد الجيران ولا ولد خدامتنا؟ كم عمرك؟ وين تدرس؟ وين توظفت؟ كم معاشك؟ مالك شغل بتخطبني انت؟ خلاص خلصت الاسئلة كلها. عطني فنجانك، هاك. يبا هلا، هذا ربعك يبا، ها؟ صليت انت اللي ماسك تليفونك؟ لا يبا الحين اقوم اصلي. انت تسالني انا صليت ولا لا؟ شيء غريب يعني، ايش هالايمان اللي نزل عليك اخر رمضان؟ استغفر الله. صليت انت يا اللي قاعد تحوس بالبيت؟ لا، صل ما في يدك الا صلاة.